عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا سنة تانية؟ النهاردة بإذن الله هنبدأ في الدرس التاني في التاريخ، وهو بعنوان الدولة العباسية، اللي بيبتدي تاريخها السنة التانية من 132 هجرية لحد 656 هجرية، واللي بيقابله في التاريخ الميلادي 750 ميلادية إلى 1258 ميلادية. طبعا احنا فاكرين في الدرس اللي فات كنا بنتكلم عن الدولة الأموية، وازاي الدولة الأموية قامت بدور خلال حكمها للعالم الإسلامي، وحققت الكثير من الإنجازات والانتصارات، ألا إنها في نهاية عصرها تعرضت للضعف والسقوط على يد العباسيين، اللي استطاعوا إن هم يقيموا دولتهم بمساعدة الموالي. فعشان كده النهاردة هنبدأ درسنا بنقطة قيام الدولة العباسية سنة 132 هجرية. أول حاجة أكيد بتلفت انتباهك هي اسمها دولة عباسية. ليه؟ الاسم ده العباسية بتنسب إلى العباس ابن عبد المطلب عم الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. طبعا بالنسبة لقيامها، لو هنلخص كده قيام الدولة العباسية في عدة نقاط، فقيامها إن هو استطاع العباسيون إسقاط الدولة الأموية عام 132 هجرية، وإعلان بصفة رسمية قيام الدولة العباسية. العاصمة بتاعتها في البداية كانت في الكوفة، ثم نقلت إلى الأنبار، ثم إلى بغداد. نركز في طبعا انتقال العاصمة من مكان لمكان. بالنسبة لعدد خلفائها فكانوا أكتر طبعا بكتير من خلفاء الدولة الأموية، لأنهم كانوا 37 خليفة. بالنسبة لمدة حكمها طبعا استمرت لأكثر من 5 قرون، يعني حوالي 525 عام. بالنسبة لانتشار الدولة العباسية فهي كانت في أقصى اتساع ليها، طبعا زي ما انت واخد بالك كده من الخريطة. امتداد الدولة العباسية بالنسبة للشمال وصلت لحد أرمينيا، وبالنسبة للجنوب لحد بلاد النوبة، وبالنسبة للشرق إلى بلاد ما وراء النهر، وبالنسبة للغرب إلى المحيط الأطلنطي. وبما أن سنة تانية الدولة العباسية كانت حكمها فضل سنين كتير أو 5 قرون، فالمؤرخون قسموا عصر الدولة العباسية إلى عصرين: العصر العباسي الأول وعصر عباسي تاني. العصر العباسي الأول أطلق عليه العصر الذهبي، واللي بيبتدي من 132 هجرية ل 232 هجرية. العصر العباسي الثاني اللي بيبتدي من 232 هجرية إلى عام 656 هجرية، فده طبعا التقسيم الثاني للدولة العباسية. بالنسبة للعصر العباسي الأول كان ليه عدة مميزات اللي بيميزوا إن هما كانوا بيطلقوا عليه عصر القوة والازدهار. وده ليه؟ بما تفسر يعتبر عصر العباسي الأول عصر القوة والازدهار، طبعا لأن خلفاء العصر ده حافظوا على إيه؟ على وحدة دولتهم واستقلالها، وكمان قاموا بالعديد من الإصلاحات في كافة المجالات. زائد بالنسبة للعصر العباسي الثاني يعني كان بيعتبر عصر الضعف والانهيار. وايه الدليل على ده؟ هو حصل ايه؟ طبعا ضعف الخلفاء في العصر العباسي الثاني، او من 232 هجرية لاخر العصر العباسي كان كل الخلفاء اللي بيتولوا الحكم كانوا ضعفاء. وزائد ان كمان من العوامل اللي ادت الى ضعف وانهيار العصر العباسي الثاني هو طبعا ظهور العديد من الدول المستقلة. كان في دول كتير بتستقل عن الدولة العباسية، وطبعا ما بتكونش تحت الولاء الدولة العباسية. زائد كمان طمع الغزاة زي الصليبيين والمغول اللي هم التتار. طبعا هنا ناخد بالنا عند سقوط الدولة الأموية استطاع أحد أفراد البيت الأموي إن هو يهرب من العباسيين وحكم الأندلس. وطبعا العباسيون ما قدروش إن هم يسيطروا على الأندلس طوال مدة خلافتهم، وعشان كده كان في دولة صغيرة كده مستقلة مع نفسها في الأندلس. هنتكلم عن النقاط اللي ممكن تطرح في الفقرة دي. ممكن هنا اختر ينسب العباسيون إلى نقط عم الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. هل هو أبي طالب، العباس، حمزة، أبي لهب؟ طبعا العباس. كمان وصلت حدود الدولة العباسية إلى نقط شرقا: أرمينيا، النوبة، بلاد ما وراء النهر، المحيط الأطلنطي. طبعا يا سنة تانية بلاد ما وراء النهر. طبعا هنا سؤال كمان: يرجع تقسيم فترة حكم الدولة العباسية إلى عصرين على أساس إيه؟
هما المؤرخون قسموا الدولة العباسية لعصرين على أساس إيه؟ على أساس مدى وحدة البلاد وقوتها، ولا طول مدة حكم الخلفاء، ولا مدى اتساع الدولة، ولا عدد الخلفاء. برافو يا سنة تانية. طبعا هو مدى وحدة البلاد وقوتها، لأن هو قسمه عصر العباسي أول كان طبعا عصر القوة والازدهار، والعصر العباسي الثاني كان عصر الضعف والانهيار. كمان من البلاد التي خضعت لحكم الأمويين ولم تخضع لحكم العباسيين هل هي المغرب، بلاد ما وراء النهر، الأندلس، بلاد السند؟ طبعا برافو سنة تانية، الأندلس. وزي ما اتكلمنا على أشهر خلفاء الدولة الأموية، كمان في الدولة العباسية هنتكلم على أشهر خلفائها. طبعا معروف أن خلفائها كانوا 37 خليفة، ولكن احنا هنتكلم على أشهر الخلفاء وهم 5: أبو العباس، وكمان أبو جعفر المنصور، هارون الرشيد، المأمون، المعتصم. بالنسبة لأول خليفة وهو الخليفة أبو العباس، اللي بيعتبر طبعا أول خلفاء بني العباس. أول خلفاء بني العباس هو أبو العباس. بالنسبة لنسبه، هو طبعا باسمه كده عبد الله ابن محمد ابن علي ابن العباس. تولى الخلافة من عام 132 هجرية، بما انه طبعا هو اول خليفة، فهو كان بداية الدولة العباسية من 132 هجرية لعام 136 هجرية. بالنسبة لأهم أعمال أبو العباس، إن هو أسس ونقل وجدد. أسس إيه؟ أسس قواعد الدولة العباسية، طبعا بما إنه هو اللي طبعا بدأت بيه الدولة العباسية، وهو اللي أسس قواعد الدولة. 2. نقل إيه؟ نقل عاصمة الخلافة إلى الكوفة ثم إلى الأنبار. يعني طبعا احنا عارفين ان الخلافة العباسية، الخلافة اصلا الاسلامية كانت في عهد الامويين في دمشق. هو نقلها من دمشق إلى الكوفة، ثم من الكوفة إلى الأنبار. فلكن إحنا هنا تركيزنا على نقطة إن من أهم أعماله إن هو نقل عاصمة الخلافة إلى الكوفة ثم إلى الأنبار. طيب وإيه تالت عمل؟ إن هو جدد إيه؟ جدد الطريق بين مكة والكوفة، وزوده بالمنارات لإرشاد المسافرين. طبعا المسافرين للحج في مكة. وهنا سؤالي، طبعا بيعد تيسير رحلة الحجاج من العراق إلى مكة أحد نتائج الإصلاحات التي قام بها الخليفة أبو جعفر المنصور، هارون الرشيد، المأمون، أبو العباس. برافو سنة تانية، طبعا هو أبو العباس. بالنسبة للسؤال ده فأنا عايزة منك تركيز، لأنه هنا اختر. تمت مبايعة نقط خليفة للمسلمين بعد معركة الزاب 132. طبعا احنا معروف ان معركة الزاب هي اللي بتفصل بين الدولة الأموية والدولة العباسية. يعني ايه بتفصل يا سنة تانية؟ بعد المعركة دي انتهت الدولة الأموية وابتدت فيها الدولة العباسية. طبعا في بداية الدولة العباسية تم مبايعة مين؟ طبعا هو اللي قاد أو أسس قواعد الدولة العباسية هو مين؟ أبو مسلم الخراساني، ولا عبد الله ابن محمد ابن علي؟ نركز في الأسماء. ولا معاوية ابن أبو سفيان، ولا الحسن ابن علي؟ طبعا برافو سنة تانية، هو عبد الله ابن محمد ابن علي، لأنه ملقب به أبو العباس. بالنسبة لتاني خليفة وهو أبو جعفر المنصور، اللي ابتدت خلافته من عام 136 هجرية، يعني كده بعد على طول خلافة أبو العباس، إلى عام 158 هجرية. طيب بالنسبة لأهم أعمال الخليفة أبو جعفر المنصور، طبعا إحنا بيطلق عليه هو المؤسس الحقيقي للدولة العباسية. يعني إيه مؤسس حقيقي؟ يعني هو اللي أفاد الدولة العباسية بشكل صريح وواضح. ليه؟ هو عمل إيه؟ بما تفسر. يعد المؤسس الحقيقي للدولة العباسية هو الخليفة أبو جعفر المنصور. ليه؟ لأنه نشر وراقب وبنى. نشر إيه؟ نشر الأمن والأمان في كافة ربوع الدولة، قضى على الفتن والثورات اللي كانت قائمة، زائد إن هو راقب مين؟ الولاة وحسبهم اللي كانوا متوليين طبعا تحت منه. طيب بما ان كمان هو نشر وراقب، عمل ايه كمان؟ ده بنى مدينة بغداد واتخذها مركزا للخلافة. يعني احنا هنا طبعا في عهد الخليفة ابو العباس كانت الخلافة نقلت الى الكوفة ثم الانبار، وانما ابو جعفر المنصور نقلها الى بغداد. اللي محتاج منك تركيز السنة تانية
تانية هو تم نقل مقر الخلافة العباسية للمرة الثانية على يد الخليفة. طبعا في أول مرة نقلت من الكوفة إلى الأنبار، ده في عهد الخليفة أبو العباس، من الكوفة إلى الأنبار في عهد الخليفة أبو العباس، ولكن نقلت للمرة الثانية من الأنبار إلى بغداد، ده في عهد الخليفة مين؟ هل هو أبو جعفر المنصور، هارون الرشيد، أبو العباس المأمون؟ برافو يا سنة تانية، طبعا أبو جعفر المنصور. السؤال هنا كمان، بيعد الخليفة أبو جعفر المنصور المؤسس الحقيقي للدولة العباسية لأن في عهده ايه حصل ايه؟ احنا بنعتبره هو المؤسس الحقيقي في للدولة العباسية. ليه؟ لأنه استقرت الدولة داخليا، ولا اتسعت رقعة الدولة، ولا طبعا في عهده نقلت العاصمة من الكوفة لبغداد، ولا تم القضاء على نفوذ الأمويين في العراق؟ ايه الحاجة اللي حصلت في عهد أبو جعفر المنصور واللي بيها هو أطلق عليه إن هو المؤسس الحقيقي للدولة العباسية؟ برافو يا سنة تانية، طبعا لأن استقرت الدولة داخليا، بما إنه قضى على طبعا بما إنه نشر الأمن والأمان وقضى على الفتن والثورات، هو كده أمن الدولة أو نشر الأمن والأمان، وكمان استقرت الدولة داخليا في عهد أبو جعفر المنصور.